مرحبا بكم. زواج سونتر أول مركز زواج في المغرب، طريقة عصرية ومبتكرة. الحمد لله فضل ثقتكم فينا استطعنا أننا نساعد مئات من المغاربة يلقاو نصفهم الآخر ويتزوجوا عن طريق المركز. هذا فضل نظام معلوماتي ذكي ومتطور، وكذلك باستعمال تقنية لأول مرة كتستعمل في المغرب، تقنية سمارت ماتش ميكين. طريقة التسجيل سهلة وبسيطة، يكفي أنكم تزوروا موقع ZC.ma. باش نكريو بروفيل، اول باج اللي كتبان لكم هي هذه. دونك هنا سواء كنكليكيو على كريي كونت اولا على انسكريبسيون. في هذا المثال غادي نكليكيو على كريي كونت. دونك كطلع لينا هذا الفورمولير. هنا طالبين منا نو دوتيليزاتور اولا اسم مستعار. في هذا المثال غادي نختاروا سكينه ZC. بالنسبه طالبين منا لادريس ميل، دونك خصها تكون يعني ادريس بيرسونيل ديالتكم، حيت مهمه، حيت في هاد لادريس هي اللي كتوصلوا بجميع لي نوتيفيكاسيون ديالنا. بالنسبه للمود باس اولا كلمه المرور كتختاروا يعني كلمه اللي تقدروا تعقلوا عليها، حيت من بعد هي باش كتدخلوا لو كونت ديالكم. دونك بالنسبه نيميرو التليفون حتى هو مهم، حيت به باش كيتصل بكم الماتش ميكر. بالنسبه هنا كاينه ان كونطرا يمكن لكم انكم تدخلوا تقراوها. دونك كتجيو كتكروشيو على جاكسبت لي كونديسيون، دونك كتجيو كتكليكيو على انسكريبسيون. بالنسبه لهاد الصفحه فيها معلومات عامه عليكم، حاولوا انكم تدخلوا معلومات اللي تكون دقيقه وصحيحه، يعني خذوا وقتكم الكافي حتى تعمروا هذه الاستماره. كذلك بغيت نقول لكم ان معلوماتكم الشخصيه يعني حتى حد ما كيشوفهم، كيبقاو بريفي عندنا، كتكونوا عارفينهم غير نتوما والماتش ميكر ديالكم اللي كيكون مكلف لكم بلو دوسي ديالكم. دونك هنا اول حاجه طالبين منا لو نون، برينون، بيي. في حاله كنتي اور ماروك كتشوف الدوله اللي انت فيها. في حاله كنتي في المغرب كتختار المدينه اللي انت مستقر فيها حاليا اولا المدينه اللي بغيتي تستقر فيها من بعد. بالنسبه سيكس اوم ولا فام، هنا كدير دات دو نيسونس ديالك. بالنسبه سيتوياسيون ماتريمونيال ديالك، كنتي سيليباتير، ديفورسي، فوف ولا ماريي. دونك هنا نختاروا ديفورسي، سون زونفون. بالنسبه نيفو ديتود ديالك، دونك عندنا اونتر نيفو باك حتى الباك بلس 8. دونك انت كتشوف النيفو ديتود ديالك، هنا نختاروا باك بلس 5. بالنسبه للستاتيو دومبلوا ديالك، دونك كنتي كان عندك بروجي ديالك، كنتي اونكور ايتيديونت، كنتي خدام بلان طون او لا طون بارسيال، دونك نختاروا مون بروبر باترون. بالنسبه للسيكتور داكتيفيتي اللي انت خدام فيه، دونك هنا عندك بليزيور شوا، دونك نقدروا نختاروا بريس. كذلك هنا السالير ديالك، دونك هنا نقدروا نختاروا اونتر 10000 ل 20000. كنقولها وكنأكدها، هاد المعلومات الشخصيه ديالك حتى حد ما كيشوفهم، كيكونوا بريفي و بيان سيكوريزي. دونك هنا كاين البوا ديالك وكاينه لا طاي ديالك. كاينه هنايا واحد السؤال، يعني شنو التوقيت المناسب ليك. دونك نديرو اونتر ميدي دو، نكليكيو على سو متر. من بعد كتبان لكم هاد لاباج. هاد لاباج الاسم ديالها داشبورد، دونك هي اللي كتشوفوا فيها جميع العمليات والخطوات اللي كتعلق بكم مع سونتر زواج. دونك الا جيتو تشوفوا معنا، اول حاجه هي فوتو دو بروفيل. دونك اجيو نشوفوا كيفاش نونجستريو فوتو دو بروفيل. دونك فوتو دو بروفيل اولا صوره الواجهه ديالتكم، كنصحكم انها تكون واضحه، تكون في اضاءه جيده، حيت هي اللي كتعبر على الشخصيه ديالتكم.
كذلك يمكن لكم تاجوتيو دي فوتو الا بغيتو. دونك كنكليكيو على مي فوتو. بالنسبه لمي فوتو دونك تقدر تاجوتي لي فوتو اللي بغيتي، ما كاينينش دي ليميت. كذلك كنصحكم ان دي فوتو اللي تكون فيهم اضاءه جيده، دي فوتو اللي نقدروا نتعرفوا بها على الشخصيه ديالتكم، على الستيل ديالكم كيفاش داير، حيت مهمين كنقولها وكنعاودها. دونك من بعد كننتقلوا لاباج ديالتنا، باج داشبورد. الانخراط في المركز مفتوح لاي شخص جدي واللي الهدف ديالو هو الزواج على سنة الله ورسوله، شريطة اننا كنتصلوا به في الرقم اللي خلانينا باش نتاكدوا من الهويه ديالو وكذلك باش نتعرفوا عليه. بالنسبه كيف كتلاحظوا معنا ان هذا البروفيل مازال اتون دو فاليداسيون، دونك هذا هو الدور ديال الماتش ميكر في لو سونتر، انه كيتصل بكل شخص دار لانسكريبسيون ديالته باش يتاكد من الهويه ديالو. داكشي علاش كنطلبوا البطاقه الوطنيه باش نتاكدوا من معلوماتكم الشخصيه. كذلك بغيت ناكد لكم ان معلوماتكم الشخصيه كتكون بسريه تامه وكتبقى تحت الحمايه ديال لو سونتر ديالنا. كما كنلاحظوا ان لو كونط راه مازال اون اتون دو فاليداسيون، دونك حيت لو كونط ما كيتفاليداش اوتوماتيك. كذلك كنتصلوا بكم في الرقم اللي خليتوا لينا باش نتاكدوا من الهويه ديالتكم. كذلك باش تسهلوا علينا ان لو كونط ديالكم يتفاليدا، كتونغيستريو لا بياس ديدونتيتي ديالكم. دونك لا بياس ديدونتيتي مهمه حيت من خلالها كنتاكدوا من الهويه ديالتكم. كذلك بالنسبه لي بياس اللي مقبولين عندنا في لو سونتر هي الباسبور، بيرمي او لا كارت ناسيونال ديالك. هنا كنلاحظوا ان دوموند فاليداسيون سوميز او ستاتيو اون كور. دونك هنا كيكونوا عندنا جوج حالات، سواء كيتفاليدا لك لو كونط ديالك بطبيعه الحال من بعد ما كيتصل بك الماتش ميكر باش كيتاكد من المعلومات ديالك وكيتعرف عليك، كيتعرف عليك شكون نتايا اولا كيتغوجتا لو دوسي ديالك. دونك في حاله تم رفض طلب العضويه ديالك كنصيفطوا لك اون نوتيفيكاسيون في الميل ديالك، اولا بامكانك انك تدخل تشوفها في لو كونط. كذلك يمكن لك تخلي لينا ميساج في هذه الخانه. هذه كنشوفوا مو ماتش ميكر. الماتش ميكر هو عضو مهم في سونتر زواج، بامكانك انك تختاروا. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في فيديو الجاي ان شاء الله. بالنسبه للماتش ميكر اللي كتختار هو اللي كيتصل بيك، هو اللي كيتعرف عليك، وهو اللي كيبقى مرافقك حتى كيلقى لك الشخص المناسب ليك وكتزوج على سنة الله ورسوله. كذلك بالنسبه للماتش ميكر اللي كتختار هو اللي كيكون مرافقك، كيعطيك اقتراحات مناسبه ليك، المواصفات والشروط اللي انت كتبحث عليها. من بعد بطبيعه الحال ما كيتعرف عليك. في هذه الخانه هذه خانه بروبوزيسيون، هنا يمكن لكم انه تدخلوا باش ديروا سويفي لجميع الاقتراحات او لا لي بروبوزيسيون اللي كيعطيكم الماتش ميكر اللي اختاريتوه. كذلك يمكن لكم تاجوتيو دي نوت او تاجوتيو دي فيدباك. بالنسبه من بعد ما كيعطيك اقتراحات كينظم لك لقاء، واللي هي هاد الخانه ديال مي رونديفو او لا سويفي مي رونديفو. في هاد الخانه مي رونديفو يمكن لك انك تدخل تتبع جميع اللقاءات اللي كينظم لك الماتش ميكر ديالك. كذلك يمكن لك تاجوتي يعني تعليقات ديالك، اسئله وحتى انطباعات ديالك. وبالنسبه لهذا الشيء كله غادي نشوفوه في فيديوهات مقبله كيفاش يمكن لك تدخل تاجوتي لي فيدباك. بالنسبه كذلك هنايا كنشوفوا كاينه ليسينو ان ميساج. دونك هنا يمكن لك تخلي لنا ان ميساج، يعني زعما انطباع، سؤال كان عندك اولا تعليق كان عندك، فكره كانت عندك. ان شاء الله الماتش ميكر ديالك كيتصل بك اولا كيتواصل معك في اقرب وقت باش كيجاوبك. كذلك كيكون عندك فريق كيكون مرافقك اللي هو فريق زواج سونتر، حتى هو كيكون معك ومرافقك في اي وقت.
ما تنسوش البلوغ. هنا يمكن لكم تدخلوا تتبعوا جميع الاخبار، كذلك كنقدموا لكم نصائح كتفيدكم في حياتكم الزوجيه، كذلك كاينين دي زوفر حيت بطبيعه الحال ما نسيناش العرسان ديالنا. كذلك يمكن لكم تخليو يعني تعليقات تقدر تكون عباره على اسئله، على افكار، على مهم خذوا راحتكم. كذلك في هاد لاباج ديما كيكون الجديد، يعني بقاو متبعينا. كذلك ما تنساوش تتبعونا في انستغرام، فيسبوك، في يوتيوب. دائما بطبيعه الحال كيكون عندنا الجديد، دائما كنبارطاجيو معكم دي فيديو اللي كنعطيوكم فيها نصائح. جواز سانتر، الطيبون للطيبات.